شكرا الشعب المغربي، شكرا الشعب المغربي، شعب عظيم. انا كنفتخر بانني مغربي، وكنحمد الله بانه حطني في هذا الوطن السعيد الامن، اللي الله يخليه لينا والله يحفظ لنا ملكنا والله يحفظ الجميع في هذه الارض السعيده. وان شاء الله جايين تظاهرات، خاص الشعب المغربي يتلاحم مع بعضياته، كما تاقت فينا الفيفا الحمد لله، وتاقت فينا جميع الدول، لاننا بلد رقم واحد في الامان وفي كل شيء، وكل فضل كيرجع اولا الله عز وجل مورا سيدنا. شكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء. لا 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 لا، انا شوف، انا غنقدر نقول واحد الحاجه، انا فاش قربت نخرج من السجن اكتئبت، حيت انا في حياتي على برا ما عنديش اصدقاء. اصدقائي درتهم ديك 3 شهور في السجن، درتهم ديك شهرين فاش كنبغي نخرج كنت déprime. انا هادشي ما انا عزله، كندخل نسد عليا بيتي، ندير موسيقى، ندير فيلم، انا غنمشي. ممكن انا كنميل للعزله. شكرا للشعب المغربي، شكرا.